ودعياني نورايا احنا قلنا بقى احنا حكمنا للعريس على الوضع وام العريس على الوضع. قلنا الهديه الطيبه، قالت له انا شارياه، انا هاخد لها وهعليه. قالت لي طيب ماشي، وراحت واخداه. جت اكتشفت لقيتها بقى هقرا فتحتها فحامل في ال5 شهور. قالت لي لا ده انت تطلع على المركز دلوقتي. اقول لها يا دكتوره لا والله ما انا رايحه هنا ولا هنا. تقول لي لا عشان تجيبي حق ايه لحد بقى التحليل اللي انا عملته انت. قالوا لي ما فيش حاجه. جم زرغطوا هنا وقالوا لا ده مش ابننا اللي عمل كده. شوفوا مين بقى. هو اعترف؟ اعترف وقال انا عملت كذا، والتاني قال انا اعترفت عملت كذا. دي عندها بتاع 20 سنه. ذهنيا عندها قد ايه؟ يعني احنا بنعامل سن ايه دلوقتي؟ 9 سنين. 9 سنين. 9 سنين. عندك اثنين. انت اسمك ايه؟ اسمي ايمان. قولي لي يا ايمان، انت فاكره ايه اللي حصل معاكي؟ ما دخل علي. والله عم بنطلع. وده ابنك؟ انت عارفه ان انت تتعاملي مع ابنك؟ اكلوا وشربوا منين؟ انا دلقانه الدم في القرار عشان اجيب لهم ياكلوا. تصرفي على كم حد يا هي لي 3 صبيان وبنتين وابوهم وعمتي. لا ما فيش عقل، ما في نفس العقل، انا كلهم نفس. يا لهوي يا لهوي يا لهوي، يا ميت ندامة يا ألف خسارة. اضربي على خدك يا فتكات، قلتمي صوتي يا خالة. اللي سمعناه ده يخلي العقل يطير من النافوخ. بقى يا ولاد في زماننا الأخبر ده البراءة تندس بالجزمة. بنت غلبانة نجمة السما ماشية ببركة ربنا وعقلها عقل عيلة عندها 9 سنين. يطمع فيها ديابة لا بيخافوا من ربنا ولا بيراعوا حرمة البيت. اسمعوا الحكاية اللي تشيب الشعر اللي حصلت في قلب شبين الكوم. الأم الشقيانة اللي بتجري في الأراضي من الفجرية عشان تأكلكم لحم كلهم غلابة ومن ذوي الهمم. كانت فاكرة إنها أخيرا هتفرح ببنتها، ويوم الخطوبة وبدل ما تلبسها الشبكة اكتشفت الفجعة، البنت حامل. يا دي الشيلة ويا دي الحطة. الأم وقعت من طولها والأرض ضرت بيها. البنت من كتر الخوف والضرب اعترفت على 2 من شباب القرية، والأسوأ إنهم لما اتمسكوا اعترفوا بكل بجاحة وقالوا إحنا مش لوحدنا، مفيش شلة تانية بتدخل في غياب الأم. تخيلوا يا ناس، بيت فيه ناس طيبين ملهمش حد في الدنيا يتحول لمرتع للأمدال إلا استغلوا غياب الأم الكتحانة. والصدمة الكبيرة بقى في DNA. قلنا خلاص الحق هيبان والتحليل هيجيب الفجر اللي عمل كده، لكن حصلت الصدمة اللي خلت الأم يغمى عليها من تاني. الطفل ما طلعش ابن ولا واحد من اللي اعترفوا، يعني لسه في ديابة مستخبيين، والبنت ضاعت وسطهم والطفل بقى مجهول النسب. يا جماعة الأم دي مش بس قلبها محروق، دي ايدها كمان قصيرة. لا معاها حق محامي يدور ورا الجناه، ولا معاها مليم تصرف بيه على طفل بريء ملوش ذنب. يا أهل الخير، الست دي بتصرخ مش عايزة طرف، عايزة ستر وعايزة حق بنتها اللي اتغدر بيها. يا قانون البنت دي عرضنا كلنا، والكلاب اللي عملوا كده لازم يتجابوا واحد واحد. يا قلوب رحيمة ادعموا الأم دي، سندوها، حسسوها ان الدنيا لسه بخير وان ولاد الحلال كتير. يا عيني عليكي يا أمي، شايلة جبل هموم فوق كتافك. ربنا ينصرك ويظهر حق بنتك الغلبانة ويكون في عونك على اللي انت فيه.